Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. إن هذا اللي تحندوا لكم دحند حديركم ملا علم زلهم سمعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميدياين مايكروفون ميديا حدش سخونكم كعمان قاعد احنا عبقال وينكم كنت تشلو سبسكرايب تجبركم سبسكرايب جبروا لايك جيركم كعمان نحد جمروا شير ونحد جبروا بخبر ان عد حمنا لما عنتي بتاع قد استزخونوا حبريتا تجراي كل شيء عن تاينا ندكم حد النتون دهرت انا خيرو اب تجراي زلو أمرار حندهرت عراريو كم تجراي زمسدة ناباي تبهل سلام فتاريت زدليت تختجبر تسعنو فتاريت زغنت أبكارن أفريقيا كم تجراي يلن سمعتي كللات محدقو عدون يلن تعبي شجر زنبرة أب تجراي كوينهم زنبرو مرحتي بس ألا أتتعدي قوم سلو زنوريو بدينار تشيت سلو زنوريو مخعمة بتعامي زلعلة سوس ويكعمة ولف زلوم تفلالي عينة ولف زلوم أو السلطنة عالم ناب حكم النايخات وسدمبر ناب سلطنة يتوصونيخا نوري مخعمة تقرأي ذاكل مخعمة جنوسايد زتفتصمو هزبي بولفن بجنزبن من نجر ملكعي زوردة بيتسف سدرام كان كم حادرو زي يخدو مراحل كام مرات جيجا ينيرو زيون خلتن سلست عامت هزبنا ناب سقاين خنبر غيرو ويو هزجن اب تግራይ ዘሎ متعرراي ፍረ يفرلو سمعتي ፍረ يفرلو ናባይ ትበሃለላ ትግራይ እዚ ኖርክ سمعتي ካብ ኤርትራ ዝሕጉሱ ሓደ 4 ዝኾኑ ነገራት ሰሚዕና ኣለና ገሊኦም ሓቲትና እዮም ዝነበርና ኢና መልሲ ረኺብና ኣለና خالي عامه عبيت إيه نقرأكم زلوا زرزيرة بدمه نقرأكم إيه جن تخالي عامة عبي أحمد شماغلتات ناب تقرأ يسدد له هم يقرأ يسيدو ما عاد يسديدو نسون زد ربي نحنا مسينا سانا صنحو كم تفلطوا إنه وحق زين حزبكم من كل شاخ من الزخا خرجكم كعامة لايك كيركم سجمر وسمعتي تا لايك مقبارسي يجدي فتاوتن تسألات النهري هو كجبر سلزلوا نسوه مقبار أي تسنفوا نالكو نفتو زرزرو وسدكم مسانا صنحو حبيرنا نسمع أيو زرزر باركس بتونو ناي عبي أحمد اندهر جميرنا سمعتي عبي أحمد بكل نجار يزفت نزله بعلو بسلكنا دولة تفولت ديكم ناب واحد كمزي تكبر الله دورتين كمزي قال خمزي يبل جن انتنا عسى حدا معلتي حدا جزء سلك انت يدول خمزي يحدر سلكي دولة لميو كالي أرى إنتم جنرالات ناي تقرايون سلكم زلوا دويلو يزرارو ميو عبي أحمد وازا يكونن عبي أحمد انت النقو انت له بمنتا يزد نقو نتا سلطانو سلسرهيو نتا سلطانو سخمي جيرو خمزة غنيا يفلت أيو نمن كحز كم زلوا معاز كحز كم زلوا مسمن كسالة أخم زلوا معاز كسالة أخم زلوا كلن كالكوليت جيرو انتس كفاءات زخونو كفاءات نتقراي تراح انت موس نملو إثيوبيا ناتفت النعانوت النهالوت نساتهم زحجزوه مماخرتي هاللوه ويكعام أزيز أكل كإلت يهاللوه كلتي يجن جغن النتينو ناين ما نقول كلتي عبي خإلتيو تحصلت آنو مزنحيتي قبرالو تحصلت آنو عبي أحمد حانت انترليو تحصلت آنو قالي من ما يحسب تاريخنا هزبيك سرح خمزي كبر زبحال نقر يلن نا عبي أحمد هذا عامل صوت لنا ذلوا نتقرأي زدنا ويا ذلوا انتهينا قبرأيو خمس نقركم بقى تهوني الزار وميو شما قلتات كعامة بفلاي ناي ميديا تقمي تستردو عبي أحمد زأكل ما نميلن أفريكا تاريخ وشت كم عبي أحمد ميديا كندي زأكل لو تخمزة مس كندي زأكل تسعنو خمزة لو مخعامة يعوين أس قرتي تختل تنتلي أمو جنزب النخفلة ذا سرح زلو بعلو شيتو نعبي أحمد كقول قد زدلية كله تخفى لخم مخانو يوم نريء زلنا إنها زن من دعيوم إن من يمس يوم انت لكم اللي سمعتي كم تتفولتوا بدم مسارات خشيزكم زيها اتهم جنرالات تقراي نساتهم جنرالات تقراي انت يكونس ترح انت يكونسي
كلهم جنرالات بإهادة جزء جنرالات أمباسادرات لعلوت منيسترات كلهم انتهيتوا هو من يروح هذا جزء نما أنتوا جبنا والعو بمسنا نتجمالغو ويك عمد روتا مسوسو مسنا ذا يقول أنتوا هنا كعمد روتا مسوسو كيش جارو توهيلو نخلهم نتم أمباسادرات لكم ذلهم جنرالات يكون ني منيسترات يكون حمشت مئة خاري متر مريت أبوليتو هو ميو أفتح برتي ناي أديس أبابا قالتيو بتاع مخور زخونة بوتا أو إيتو هو حمشت مئة خاري مسرحون بزو موت ولد نكابل لمعات بانك نخوص دو تغيرو نخصور تغيرو ميو هذا تسرح جزام محدقوه جزاو تسرح مليون إتهان مريت ترح زي بدن بتراجع صدق ليهم أنا ترح زولي يكون بدن بي أبدي سبب دولنا تيجنا كندا يوصي خون النايم تحمش تميت خاري مريت هذا بزه زول عداقة أبي تبيع أبدي سبب حياة دميتي مليون قرشيو تمريت ترح فوق هدوه تليوه تبغى جزا بيلا جزان تليوه هدوه إتها مريت ترح ننحد هدي أم جنرال زلاتهم أبدي سبب حدا مئتي مليون توصية وزي ترى بنشتي قمت يوم يلمني بنشتي قمت سلازي إذا هافتم زي نخي أكبو ويكعام نخي تقاملو بزحات وكوانت زي تبهالو وحداتون زي بهالو ونأتم جنرال مخانن خندي ذاكل حدا جنرال ون عبيلو تيتمس أي تقراي نعاوي أحمد كيدوم إدينا سؤال إيوم هذي بمن شماغلتات قطتا يسدد قطتاون يسدديو قطتا خيدكم الزراربو منالي يسدديو كاليخه بميديا نوزو من نفذ قربا معلت هذي ام ميديا قريبهم تزاريبو ملو يوحنس منغاق تزاريبو ام ميديا قريبو أبا تخل هايمانوت جوبي تزاريبو زيكل تسلست بوتا يزلو ويلمو ام أبا تخل هايمانوت ام ماخل بولي مدهاني عالم زي قلت سلسة بوتا لك كمالة انقدي يباز هو نحن مش تبي 100 خاري خندي لكم 100 مليون لكم أب نبازه إن ساموراينوس ونا قريب تزاريب يو حلقة سجاي أبدي سابع هلو جزاء يفلتن جن هو كهلو يخليه ناي كل المم حضرتون يوهاو من يريموت هو يوخون يخليه يمني جن أرجع يكون كنا حلقة سجاي أبدي سابع أنت اللي هو مري تخالي عم حدش بتعمل زجر مني هذي بزوح ناي أبي أحمد الأخ خوين زمزة جنرال تغلب رهن ولدا رجايو جنرال دكتور يو كلاي بي اتش دي لو مالتيو ناي أبي أحمد وان حالا في أذن بريو سلست معلتي تراخي من تزاراري من عينا دهرت وق كفيل نايل يو بدي سوا خيدو بي اي تي هذا كامباني نات اشكو ييلو قريب نير مس مدين كلهم هزياتهم نام مدين يوم زخدلو مدين انتر بتقبرهم زاروون 3 ساعات يزاربو كل جن تاريخهم وانت ايو مس ايرترا انت يكونس مس اثيوبيا حابيرنا ويسوق كنوللنا ويكعما نيرترا خنوقل لنا عينتي كلهم تودب يدلينا ايو يتغمنا ايو ابي احمد زين ولو سر يلو سريع 5 سددم شماغلتات كوينم نتهزبي ناي بقطتا يزاربو من تمراحتي زفرارح يفرارحهم ناب تግራይና ደወለ አብይ አህመድ ማለትዩ ንትህዝብ ከንታ ይዝገብር ዘሎ ሚዲያ እናተጠቀመ ክንደይ ዘአክል ሕማቅ ከኸውን ከም ዝኽእል ትውግእ እንድሕር ተልዒሉ ንትግራይ ክንደይ ዘአክል ወይ ከዓመት ወደባት ንትግራይ ከም ዝጠቕማ ከም ዘየልየና ዝውግእ እዚ ኢድካን እግርኻን እታ አሜሪካ አበ ትግራይ ተቐሚጥካሲ ኤርትራ ተወሪራ ትግራይ ሰላም ንኽትከውን ማለት እዩ ብጣዕሚ ዝገርም እዩ ክንደይ ዘአክል ገንዘብ زياتهم قديتهم زارو تصوع خلكم مع 5-6 سبات يوحنس منغاق أبا تخلاي مانت ساموراينوس حلقة سجاي جنرال تخلى برهان زيهم كل يوم نتقراي بزح مسوقة نتكن كفلينا يدم وزيهم استقالسو بتغور زغلغلونا عندهم كعامل نمس قلم يوم هذا قد انت اعتمالي قوم زنه جنزب مريتنا يدي سابا ماتشانا يدي سابا
كميد مسألة عجبان نتجبرلهم من بيت منجست بمعلتو نتزوعوا 4 كيلو نأتوا عبي أحمد يخميلو سعيمو تساليم انتخب بركم زغل تفلت ويخم عبي أحمد إلو خمل بيتكمل لملا فوتي وما يكونن بزوح نجار نخفر سلو نخبلا شلو بتعمي يسعري يزرلو سلذي زي كنستوعل للنايو زوم كعب الدسابة نامزو عب الدسابة خيدم زلو نام مدين الناخدو انتربي تغيرهم زرق حزلو زي من كم زل أخم كنفلت لنا من اللي هو ميم زوز زلو عب الدسابة بيت منجست مس عبي أحمد تراخبنا نيرنا أينا نوقعنا من أنت تقرأ يسرح زلهم تولهم نايمان أن تقرأ عبي أحمد حاسيب ديو نا أتم سيد دوم تزحسب نيرو تتمازابي لزنيه هزبنا 4% ناي تقرأ مريت تتحيزو زنيه توريرو زنيه زي ملس دا زين نالكو كل شيء نخت تستوسوا نخت تنقل له من هزبي هزب تقرأ أبيت معلم كنكم تسمعون هذا لهم بفلاي كعما أب تقرأ زلهم إزو نكاب عبي أحمد مز ملختي ولا تعم سيل تسمعون مرزيو وشتو بمعارت لوسة مرزيو سلازي تتنققوا خيت والعوه خيت سمعوه تقبروا خيت قبروا إن النبل أنتم بدأ تقرأي إنكم جنرالات بتاع منا مسكنكم ننقكم ون زغري غريني أنت أي 100 مليون أنت أي خلت 100 مليون أنت أي 300 مليون كرشي هزبي حشني مس هزبي تساقي ما تشجره زلوت كدانو كوازي باللي كوينة أمس هزبي حشني أنا تقادل إيلكم تسرح ذلهم نزيون بتاع من ندنقكم زي النار كنا فتنا إرتر خوص دوكم سمعتي بإرتر أنفت كعام سمعتي انتهينا نيرنا تقروت بس مرا غيرهم دياسبرا زلو تقروت بتاعم بزح زلو بس مرا ايربورت غيرهم ناب تقراين خاطون خوصو كامل بام نخوون كفكد وعيلكا زي كو ديك دهن كيدينا مالت كو يكون الناس مرا وي بس مرا غيركا تشراشر خمسيه زبل وحد كخون يخل تقراي زاتون كل يخل بسروسي ان عبي احمد راعد زتولو زچنقون تغاريو وحي حبرو يسمرلو انت توحيد يو سلازي زي صبغ زخانة ملس رحمنا لنا ما نمشجر يلن تحاسيبه ويزر له يزو نازب تقراي تولدتي عبيت عالم زلو دياسبرا تماشاتشي هذي كل نجار أوروبلانم على عين لمون ناي تركش إيرلاين زناي جبسي ناي إيطاليان على أوروبلاناتي لمون نابس مراز خدا زرزرين بتشا جوجل جوروه رجعي يكون جن بإرترا غير كان مخياد منم كخفتي منم نجر ديتي فري منم نجر ني فيزا مزيد ليو كنجبروني كالي منم شكر يلن يوم زولنا زلو نادولو بزوهي زارونالو كالي ناي ودب أكسسيو ناي ودب أكسس خامة هزبي تقرأي فتينا تمي بسور مستقرأي كوينا سلام كوينا تودب ناي وازعون دهر مچمكم تفلتوه مس إثيوبيا سلازل هذا تقرأي قطتا مس حدا خللك نمنتاي تجبر أنا أنتي فقد كوخبلي خل عبي أحمد جن يكاليو أبز عد هذا النوري أزلنا تفلالي ناي أوروبا من أمريكا كل اللي نبلن ويكعمة ستيت نبلن وي بروفينس نبلن تفلالي اسم سلازلو تفلالي عدي زخونة كلل مس خالي عدون هذا نعمنت تكساس مس مكسيكو سمع تجبر تخليها نوريكون بعالم لخد من ميتم زليو سيستر عدي بحال سيستر سيتي بحال سيستر كامباني بحال بتفعل عليه نجار غيركا يقبر يسلزي تجرايون ناس عزوخان عندهم ناس دسي يبلن بمن نجار تكفل كالو وده بتتكمل خم عدها مالتيو نتجراي كان جبر نخلينا يلملسي توهيو النازل بتاع مزهب وسيوزي خالي عبدو إيرتران تقرأين زلو سلام ونت بتاع مزقرم يو نحنا نمنتهي مثلكم سمعتي إيرترات راح يزولنا يكون سمعنا زي نزحق سنة أو أزل الحزب ناس لأن دول اللي شرار أزل الحزبنا دول الناس لأن الزار ويو عاب كابتش أفزالان بسا جميرو الشع أو محجر زلو حزبنا نادولو سلازن أقرنا يو سلامنا أننا بحادينا عمت بعلنا هالفوز لنا تنساي هزي ورواب تناسوعين عنا ورواب تقيم سؤال كاكو كل دوبزي زبهال مبر هزي يلن
ሰራዊቱን ዘሎ ናይ ትግራይ ሰራዊትም ይኹን ናይ ኤርትራ ሰራዊት ዕጥቂ ሒዙ ይደኮነ እንዳውም ዝዘዋወር ዝገርመኩም ኣብ ትግራይ መሬት ኣትዮም ህዝቦም ናይ ኤርትራ ሰራዊት በሊዖም ሰትዮም ተፃዊቶም ይኸዱ እዮም ኢሎምዎም ነቲ ህዝቢ ብጣዕሚ እዮም ዘቀራርብዎ እና ዓብይ ሰላም እዩ ዘሎ ካብ ብተቃራኒኡ ኸ ኣብ ምዕራብ ትግራይ እንታይ ንሰምዕ ዘለና ህዝቡን ህዝብና እናተጨፍጨፈ ይባረር ኣሎ ህዝቡን እና ንብረቱ ይዝረፍ ኣሎ ህዝቡን ይቆተሉ ኣሎ ህዝቡን ዕድመ ዘይበፅሐ ቆልዑ ህፃናት ቆልዑ ዝኾና ደቂ ኣንስትዮ ይድፈራ ወይ ከዓመ ኣመርዑና እናውሉ እናገደዱ ይምርዑ ኣለዉ ንምንታይ እዮም ከምዚ ዝገብሩ ንምንታይ እዮም ተጋሩ ክመርዑ ዝደልዩ ምክንያቱም ትግራዋይ ዝበሃል ንኽጠፍ እዩ ከላሊሶም ና ካፍቲን ዝተወለደ በቦይ ከምዚ እየ ገለመለ እንድሕር ኢሉ ሽዑ እንታይ ዝኸውን ኢትዮጵያዊ እየ ወይ ኣምሓራ እየ እዩ ዝብለካ ከምኡ ንኽገብርዎ እዮም ትግራዋይ ዝበሃል ንኸይውለድ እዩ ዝግበር ዘሎ ካብ ዶብ ኤርትራን ትግራይን ግን ሕማቕ ነገር የለን ህዚ ሓደ ሰብ እዚኣ ሰሚዐየ ካብ ዶብ ኤርትራ ብናይ ኤርትራ ሰራዊትም ይኹን ብናይ ኤርትራ መንግስትም ዝተዘረፈ እንስሳ ኣሎ ዝኸደ መንእሰይ ዝተጨወየሎ ዝብል እንተልዩ ይዛረብ ከም ሚድያ እርግፀኛ ኮይንኩም ድሕር ደው ኢልኩምና ንገሩና ንሕና ካብኡ ንሰምዖ ዘለና ትዝለዓለ ሰላም ዝኒሄ እዚ ኣብ ዶብ ኤርትራን ትግራይን እዩ ካብ ትግራይ ናብ ኤርትራ እናተዘረፈ ዝኸድ ዝነበረ ቀሪ እዩ ካብ ኤርትራ እናተዘረፈ ናብ ትግራይ ዝመጽእ ዝነበረ ብኤርትራውያን ሒዘምዎ ዝመፁ ዝነበሩ ቀሪ እዩ ኩሉ ነገር በቃ ስርዓት ሒዙ እዩ ዘሎ ብጣዕሚ ስርዓት ሒዙ ዘሎ ስለዚ ዶብ ኤርትራን ትግራይን ብጣዕሚ ብዘሐጉስ ኩነት ሰላሙ ተዓቂቡ ይነብሩ ከም ዘለዉ እዩ ሰላም እዚ ከዓመ ስለ ዘሎ እንዳውም ዓብይ ዝኾነ ናይ ልምዓት ደርሁ ብምረባሕ እንስሳ ብምህጣር ኣናህብ ብምፍራይ ብዙሕ ይጥቀሙ ከም ዘለዉ እዮም ዝነብሩና ዘለዉ ተመፍቱ ዶብ ከባቢ ዘለዉ እዚ ብጣዕሚ እዚ ናይ ወርቂ ንግዲ እኒሄው ልምዓት እኒሄው ኣብኡ ብጣዕሚ ፅቡቕ እዩ ዝኒሄው እዚ ነገር እዚ ክበላሸወና ይንደልን እዩ ዝብል ይሳልሳ እዩ ናይ ምዕራብ ትግራይ ከምቲ ዝነገርኩም ከዓመ ኢዳ ንኽትእርንም እዚ ናሲ ኣይነእትወሉን በቃ እዚ ስለዝተባሃለ ክኸውን ድዩ ህዚ ናይ ምዕራብ ትግራይ ቁርተይ ጥንቅቕ ምባል ተድልያ እያ ግን ጽቡቕ ዝኾነ ረኣያ ከም ዘሎ ግን ጽቡቕ ዝኾነ ብኤርትራ ኣንፈት ከምዚ ዝመሰለ ኣረኣያ ቅድሚ ሕዚ ተባሂሉ ኣይፈልጥን ግን ዘም ፍልፍልና ዝነግሩና ዘለው ብዙ ትግራይ ክትሰግእ የብላን መሬተይ ከምልስ ኢላ እንድሕር ከይዳ ንሕና ምናልባት ናይ መንግስቲ ኤርትራ እንድሕር ምዕራብ ትግራይ ክትሓዚሉ ተባሂሉ በቃ መሬቶም እዩ ገለመለ ኢልካ ካብ ምዝራብ ሱቕ ምባል ኢዳን እግራን ሰብሲባ ኣርኒባ ሱቕ ክትብል ከም እትኽእል እዩ ቱ ዓብይ መልሲ ተውሂቡና ዘሎ ምክንያቱም ምስ ፋኖ ቁርተይ ይሰርሑ ስለዘለዉ ንምንታይ ምስ ፋኖ ዝሰርሕ ዘለና ኤርትራ ምክንያቱም ንዓብይ ኣሕመድ የዳኽመሉ ኣሎ ረይረይ የብሎ ኣሎ ሰፊሕ ስለ ዝኾነ ናይ ኣምሓራ ክልል እንታይ ኮይኑ እኒሆ ኣብኡ መዓት ሰራዊት እዩ ዝኒሄ ናይ ኢትዮጵያ ሰራዊት ዓመ ውግእ እንትበሃል ተሎ ስዑሉ ድባይ ስለ ዝኾነ ውግእ ዘካይድዎ ድፋዕ ሒዙ ዝዋጋእ ስለዘየለ ብጣዕሚ ሰልችዎ መሪርዎ እዩ ዘሎ እቲ ናይ ኢትዮጵያ ሰራዊት ኣምሓራ ክልል ዘሎ ኣብ ኦሮምያ ዘሎ ሰማዕተይ ብዙሕ ሰራዊት ቁፅሩ ብጣዕሚ ብዙሕ ሰራዊት እዩ ዝኒሄ ኣሰልጢኑ ይወስድ ካብኡ ድሓረ ናብኡ ምስ ከዱ ከዓመ እንደገና ይማረኹ ምንም ክዋጋእ ድሌት ዘይብሎም ካብ ደቡብን ካብ ኦሮምያን ኣገዲዱ ዘምፅኦም ህፃናት ቆልዑ ደቂ 12 ዓመት ዘይቀረየ ናብ ግንባር የምፅእ ከም ዘሎ የሰልጥን ከም ዘሎ ዓብይ ኣሕመድ እዩ ተፈሊጡ ዘሎ ሚልዮናት ተሰልጢነ እየ እንትበለ እውን ምንም ተዋጊኦም ዘምፅሉ ዓወት ከም ዘየለ እዩ ህዝቢ ቴክኖሎጂ እዩ ህዝቢ እንታይ እዮም ዘፈራርሑ ዘለውኒ ጀነራል ተኽለ ብርሃን ዓብይ ኣሕመድ ልኢኽዎ ህዚ ናብ ምስ መድሂን ትማል እንታይ እናበለ ሰሚዐ እዩ ነዊሕ እዩ ናይ ዳርጋ 3 ሰዓት ዝኸውን እዩ ተዛሪቡ ህዝቢ ውግእ እንድሕር ተኻይዱ ብቴክኖሎጂ እዩ ዝካየድ እዩ ዝብል ዘሎ እርግፅ እዎ ንሱ ከም ዝኸውን ንፈልጥ ኢና ብተፈላለየ ናይ ቴክኖሎጂ ተጠቒምካ ሓይሊ ኣየር ተጠቒምካ ድሮናት ተጠቒምካ እዩ እምበር ድፋዕ ሒዝካ ቀጥታ ግጠመን ንክገጥመካ ዝበሃልሲ ኣይህሉን እዩ ዝብል ዘሎ ግን ትግራይ ኢዳን እግራን ሰብሲባ ሱቕ ትበል እንትብል ተሎ ግን ብጣዕሚ ዘሕፍር እዩ እውነት ንምዝራብ ከመይ ገይራ ኢዳን እግራን ሰብሲባ ሱቕ ትብል ሓደ እንተጠፍ እዩ ሓደ ክነብር ከም ዘይኽእል ክፍለጥ ኣለዎ ካልኣይ ነገር ከዓመ እንድሕር በቤድያ ካይዳ እንድሕር ክትዋጋእ ኮይና ንኤርትራ ክትወርር እንድሕር ኮይና እኮ ብትግራይ ገይራ እያ ክትከይድ ብዓፋር ጥራሕ ክኸውን ኣይኽእልን ግን ዘብዐኛ ዝብልዎ ዘለዉ ናይ ትግራይ ህዝቢ ጓርድያ ናይ ኤርትራ እዩ ዝበሃል ዘሎ ኣይሕልፎምን እዚ ስለ ዝኾነ እውን እዩ ህዚ ንህዝቢ እንተእሚንና ህዝቢ ድፊት ክገብር እዩ ጦርነተይ እንደልን ክብልቲ ናይ ትግራይ ህዝቢ ኢና እንደሊ ኢሉ ተኽለ ብርሃን ትማል
أزين نقولكم بارك سمعتي نهزي أو زي أهلني الشيء عز غصل جزي سلام دهنو على دهني درو تشاو